السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير أو مساء الخير عليكم. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة. غرزتي اسمها سبايك ستيتش، غرزة الارتفاعات. غرزة جميلة جدا وسهلة ونقدر ندخل فيها أكتر من لون. الغرزة بتاعتي ليها أكتر من شكل. هيكون النهاردة إن شاء الله الفيديو بتاعنا أول شكل من أشكالها، وإن شاء الله في فيديوهات تانية نشرح أكتر من شكل ليه. الغرزة بتاعتي عدد سلاسل البداية بتاعتها لازم تكون عدد يقبل اسم على 5 أو من مضاعفات العدد 5، وبعد كده بزود سلسلة. هشتغل معاكم النهاردة ب35 سلسلة، اللي هي طبعا عدد يقبل اسم على 5، وهزود عليه سلسلة يبقى 36 سلسلة. طيب الغرزة بتاعتي نقدر نعمل بيها ايه؟ نقدر نعمل بيها حاجات كتيرة جدا. تقدري تعملي منها بطانية بيبي، تعملي منها مفرش سرير، تعملي منها بلوزة سواء رجالي او حريمي. على فكرة تصلح كده وتصلح كده. بلوفر اطفال مفيش مشكلة، طاقية، سكارف، شال حريمي، مستطيل، زي ما انتي حابة. الغرزة جميلة جدا وتقدري تضيفي فيها الوان كتيرة او تدخلي فيها الوان. لو عندك مثلا بقايا من، يعني مثلا في ناس كتير بيكون عندها باقي ربع شلة، نص شلة، الكلام ده تقدري تدخلي فيها الوان كتير جدا وتستغلي ايه بقايا ايه الخيوط طبعا، اللي هي بتكون تصلح تكون اكتر من سطر. يعني انت مثلا لو هتدخلي تعملي سكارف او كوفية حريمي او رجالي او اطفالي طبعا، فبتضطري تدخلي اكتر من لون، فلازم تكون عندك على الاقل حتى تكفي السطر بتاعك. اوكي، وتكرري اللون على الاقل حتى 3-4 مرات في ايه الشكل بتاعك. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة ببدأ اعملها بسيب طبعا مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة بتاعتي، بلف الخيط وبخرج. طرف الخيط القصير بشده بيقفلي عقدة البداية. بعد كده هبدأ ارتفاع 35 سلسلة، وهنزود سلسلة يبقوا 36 زي ما اتفقنا. مضاعفات رقم 5 أو عدد يبقى الاسم على 5. بيكون معايا حلقة على الإبرة، بلف الخيط وبخرج من الحلقة دي، بيكون معايا سلسلة كده 1 2 3 4 5، وارجع تاني أكرر 1 2 3 4 5، وارجع تاني اكرر 1 2 3 4 5. كده معايا 15. 1 2 3 4 5 20 25 30 2 3 4 5. كده ال35 وهزود سلسلة أصبحت 36. دي ملهاش علاقة طبعا، احنا لازم يكون معانا عدد يبقى الاسم على 5 وسلسلة زيادة يبقوا ايه. العدد اللي انا اشتغلت عليه النهاردة 36. ده عدد على فكرة مش حاجة انا مختارها عشان حاجة معينة. احنا اتفقنا الشرط الوحيد لغرزتي ان هي يكون عدد يقبل الاسم على 5 او مضاعفات رقم 5 وبزود سلسلة. لكن العدد انا مختاراه اشتغل بيه النهاردة ده افتراضي، ملوش اي علاقة ايه بالاعداد. بعد كده بعد ال35 زودنا سلسلة بقت 36. هزود بقى سلسلة كمان، دي بتاعة الارتفاع، يعني دي مش من العدد بتاعي اللي هشتغل عليه من تحت. ليه؟ لان بسيب السلسلة دي لانها مجرد ارتفاع. في البداية طبعا بيكون عندي في سلاسل البداية ما عنديش حرف في كامل اشتغل تحتيه. بيكون عندي الضلع الخلفي والضلع الامامي اللي هو الباك لوب والفرونت لوب. بدخل اشتغل في الباك لوب، بيكون معايا حلقة على الابرة، بدخل في الغرزة اللي هشتغل فيها او الفراغ اللي هشتغل فيه، هلف الخيط واخرج. بيبقى معايا حلقتين، بلف الخيط وبخرج من الاتنين 1 2. تاني بيكون معايا حلقة، هدخل اشتغل في الغرزة اللي هشتغل فيها، الف الخيط واخرج من تحت، بيتبقى معايا حلقتين، بلف الخيط وبخرج منه، وهكذا. طبعا بشتغل على 36 غرزة او 36 سلسلة، 36 غرزة حشو. بعد ما بخلص الراوند بتاعي بيكون معايا 36 غرزة حشو، برتفع للراوند اللي بعده سلسلة والف الشغل بتاعي الناحية التانية. دلوقتي بقى عندي فراغات تحت حرف الفي. شايفين حرف الفي من فوق او رقم ال7 ده؟ شايفينه اهو، في او 7. بيكون تحت كل غرزة في فراغ اهو، كل غرزة تحتيها فراغ. انا بدخل تحت الفراغ بتاع الغرزة دوت، بيكون عندي حرف الفي كامل على الابرة. الضلع الامامي والضلع الخلفي بيكونوا موجودين عندي على الابرة. هلف الخيط واخرج واكمل غرزة الحشو. بكمل بقى لغاية نهاية الراوند غرزة حشو على كل غرزة حشو بتقابلني. وبالاضافة كمان ان انا هرتفع كمان سطرين، يعني في نهاية السطر هرتفع سلسلة واشتغل على السطر اللي بعده، ونهاية السطر الرابع الثالث هرتفع سلسلة واشتغل السطر الرابع. برتفع بالشكل دوت 4 سطور بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع لكم.
رجعت لكم تاني، وبالشكل ده بكون خلاص اشتغلت 4 سطور بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين بكل بساطة وسهولة. في نهاية السطر بتاعي في اخر غرزة بيكون معايا حلقة، هبدأ اضيف اللون الجديد. هدخل في اخر غرزة، ما تنسوهاش طبعا لانها بتكون جايب كيرف مايل كده نشتغل فيها برضه علشان العدد بتاعنا لازم يكون مظبوط. الف الخيط واخرج من تحتها، اتبقى حلقتين. لو بتكملي طبعا شغل بنفس اللون في الغرزة بتاعتك بتلفي الخيط وتخرجي من الحلقتين، لكن لو هتضيفي لون جديد بنضيف اللون الجديد دايما في اخر حلقتين من الغرزة. هجيب اللون الجديد، طبعا اختيار الالوان ده يرجع لكم، ده انا بختار يعني مجموعة الالوان اللي تكون لونها فاتح، وايه بحاول ان هي تكون مناسبة طبعا لبعضها. هلف الخيط بالشكل دوت حلقة وهقفله عقدة بداية. ممكن طبعا تسحبي الحلقة دي بدون ما تقفليها عقدة بداية، بس انا كالعادة طبعا بحب اقفلها عقدة بداية عشان اتأكد ان الشغل بتاعي مش هيفك خالص. بسحب الحلقة اللي باللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي باللون القديم اللي احنا كنا شغالين بيه. هجيب زي ما احنا شايفين طرف الخيط القصير دوت في ظهر الشغل هنا، لان ده هيبقى الظهر بالنسبة لي. هرتفع سلسلة وهلف الشغل بتاعي الناحية دي، وزي ما اتفقنا ايه الطرف الخيط اللي مش هشتغل بيه بجيبه في ظهر حرف الفي او ورا حرف الفي بالشكل ده. اول غرزة عندي اهي الفراغ بتاعها تحت حرف الفي بدخل فيها، هلف الخيط واخرج واشغل غرزة حشو. تاني غرزة، وناخد بالنا طبعا من الخطوات اللي جاية لان الغرزة بتاعتي كلها هتعتمد على الخطوات دي. في تاني غرزة مش هشتغل في الفراغ اللي هو ايه من فوق دوت في اول سطر، هنزل لتاني سطر يعني حسب ترتيب الغرزة. لو رقم 2 هنزل للسطر رقم 2، لو رقم 3 هنزل للسطر رقم 3، لو رقم 4 هنزل للسطر رقم 4 زي ما هنشوف دلوقتي. انا رايحة للغرزة رقم 2، يبقى ده رقم 2 فوق اهي، هنزل اللي تحتها في رقم 2 بردك هو يعني رقم 2 دي بنزل تحتها رقم 2. من ورا الف الخيط واخرج، هشد الخيط بتاعي وارتفع بيه بالشكل دوت، وعلشان كده اسمها غرزة الارتفاعات، اني دايما بسحب الغرزة بتاعتي من الارتفاع اللي تحت دوت للارتفاع اللي انا بشتغل عليه في نفس ايه مسافة السطر بتاعي او نفس مستوى السطر بتاعي. بعد ما سحبت الخيط لفوق بلف الخيط وبخرج من الحلقتين، بكمل غرزة حشو عادية. اللي جاية رقم 3 دي رقم 3 اهي، هعد بقى 1 2 3 من تحت، هدخل في الفراغ بتاعها من ورا الف الخيط واخرج، ارتفع بالخيط بتاعي، الف الخيط واخرج من الحلقتين. رقم 4 نفس النظام، ادي رقم 4 اهي من فوق، هعد من تحتها 2 3 4. اوكي، رقم 4 دي بالنسبة للعدد من هنا كده 1 2 3، ودي رقم 4. هعد بقى 1 2 3 4، هدخل الف الخيط واخرج، ارتفع بالخيط بتاعي لفوق، الف الخيط واخرج من حلقتين. هرجع تاني اكرر رقم 1 فين، يبقى في السطر رقم 1 تحت حرف الفي على طول، الف الخيط واخرج. رقم 2 يبقى في السطر رقم 2، انا دي رقم 1 2 اهو. رقم 3 كده 1 2، وفي رقم 3 هدخل هلف الخيط واخرج واشتغل غرزتي. بحاول اخفي طبعا طرف الخيط اهو، مش هلف الخيط على الابره خالص، احنا غرزة حشو. رقم 4 كده 1 2 3، في رقم 4 هدخل هرتفع بالخيط، هلف الخيط واخرج بالشكل ده. تاني بكرر رقم 1 فوق في السطر رقم 1 تحت غرزة حرف الفي، سوري تحت حرف الفي. رقم 2 دي رقم 2، هنزل تحتيها السطر ده سطر اول، السطر رقم 2. رقم 3 ادي 1 2، في سطر رقم 3 بدخل بلف الخيط وبخرج، برتفع بالخيط بتاعي لمستوى الغرزة اللي انا بشتغلها، هلف الخيط واخرج من حلقتي. رقم 3 1 2، احنا كده رقم كام 3 4 1، احنا اشتغلنا 1 2 3، رقم 4 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج وارتفع بغرزتي لغاية مستوى السطر اللي انا فيه، والف الخيط واخرج من الحلقتين. وهكذا بقى الراوند بتاعي كله بكمله على الاساس دوت. رقم 1 في رقم 1، رقم 2 ادي 1 2، رقم 3 1 2 3، رقم 4 1 2 3 4. هكمل بقى الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة وهرجع.
بعد خلاص ما وصلت لنهاية الراوند بتاعي بكمل بقى الراوند بتاعي بشكل طبيعي. رقم 1 اهي، رقم 2، رقم 3، رقم 4، بالشكل ده. بعد كده برتفع بقى سلسلة والف الشغل بتاعي الناحية التانية، وهشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو عادي خالص بشكل طبيعي بالشكل ده، وهرتفع 4 سطور فوق كل غرزة حشو وغرزة حشو زيها زي بالظبط ما عملت تحت. كل 4 سطور هرتفع 4 سطور، طبعا باستثناء السطر اللي احنا دخلناه فيه غرزة الحشو اللي بتكون بالشكل ده بارزة. اسم غرزة الحشو دي على فكرة كمان اسمها غرزة الحشو البارزة، اللي بتكون ايه شكلها بارز فوق الشغل من فوق. لكن طبعا الشكل اللي احنا بنعمله النهارده دوت زي ما قلت لكم ايه غرزة الارتفاعات زي ما احنا قلنا في بداية الفيديو. هكمل بقى السطر دوت، وهكمل كمان فوقيه 3 سطور بارتفاع غرزة الحشو، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده، ارتفعت 4 سطور بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين، وفي نهاية الراوند هغير للون جديد. بدخل طبعا في حرف الفي الغرزة بتاعتي، الف الخيط واخرج. في اخر حلقتين طبعا لو هتكملي بنفس اللون بتلفي الخيط وتخرجي بنفس اللون، لكن هنغير اللون بنغير في اخر حلقتين من الغرزة الاخيرة في السطر. هجيب الخيط بتاعي بلفه حلقة بالشكل دوت، وهقفله كالعادة غرزة عقدة. بعد كده هاخد الحلقة الجديدة واخرج بيها من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهلف الشغل بتاعي الناحية التانية. طرف الخيط القصير بجيبه معايا في ظهر حرف الفي. ناخد بالنا كمان بقى من الخطوة اللي جاية. احنا تحت كنا بنبدأ ازاي؟ لما عدل شغل الناحية دي بدأتها ازاي؟ اول غرزة عندي كانت في اول سطر، تاني واحدة كانت في تاني سطر، تالت واحدة كانت في تالت سطر، رابع واحدة كانت في رابع سطر. لما اجي ادور الشغل بتاعي الناحية دي، اول غرزة عندي من الارتفاعات تحت فين؟ اهي اللي هي ارتفاعها رابع سطر. اذا هشتغل بنفس الترتيب، يعني مش هاجي هنا اعمل بقى في اول واحدة وتاني واحدة وتالت واحدة ورابع واحدة ويبقوا الشكل ايه عكس بعض. لو انتوا حابين كده انا بقول لكم بس ان هي ينفع كده وينفع كده، بس انا حابة النهاردة ان الشكل كله يكون كله جاي بارتفاعات واحدة متناسق، كل الارتفاعات شكل واحد. انا هشتغل دلوقتي فوق، يعني هشتغل 1 2 3 4 في اللي هي ارتفاع الرابع، ارجع في التالتة في التانية في الاولى علشان يكون شكلي كله شكل واحد. لكن انتوا لو حابين الاشكال تكون عكس بعضها تعملي هنا اول واحدة وتاني واحدة وتالت واحدة ورابع واحدة، مفيش مشكلة. هيكون الشكل ايه جاي عكس بعضه، يعني الارتفاعات دي هتكون مختلفة شوية عن الشكل اللي هعمله دلوقتي. هتفهموني اكيد طبعا لما نشتغل عملي اهو. انا طبعا اول ارتفاع عندي اول غرزة عندي تحت في الارتفاعات اشتغلتها في السطر رقم 4 من تحت، اذا اللي فوق دي برضك هشتغلها في السطر رقم 4 من تحت مش في رقم 1 عشان امشي بنفس الترتيب. هنزل دي كده اول واحدة 1 2 3 4، في رابع فراغ عندي من تحت اللي هو ايه 1 2 3 4 هدخل الف الخيط بتاعي وارتفع بقى فيه بيه لفوق زي ما اتفقنا، واشتغل الغرزة بتاعتي اللي بعدها رقم كام الارتفاع بتاعها رقم 3، 1 2 3. اللي بعدها رقم 2 1 2. اللي بعدها انا مش عارفة انت تخيلني ليه كده. اللي بعدها رقم 1 يعني بشتغلها ايه في اول غرزة عندي في رقم 1 زي اللي تحت بالظبط. اوكي، هرجع تاني هيقابلني اللي مشتغلينها تحت في رقم 4، اذا هشتغل فوق بردك في رقم 4 في سطر رقم 4 1 2 3 4. واللي بعدها رقم 3 1 2 3. اللي بعدها رقم 2 1 2. واللي بعدها رقم 1، وهكذا بمشي بقى الترتيب بتاع. شفتوا الترتيب بتاعي جاي ازاي؟ بنفس الشكل بتاعي الاهرامات بتاعتي او نص الهرم دوت ايه الهرمي دوت جاي في خط واحد، دي زي ارتفاع اللي فوقيها ودي زي الارتفاع اللي فوقيها وهكذا. لو كنا بدأنا
الرقم واحد طبعا في اول سطر هنا كان الشكل هيختلف، كان الارتفاع هيجي لي هنا الرابع والتالت والتاني والاول. فهمتوني اقصد ايه؟ اكيد طبعا. لكن لو حابين تعملوا الشكل الهندسي التاني مفيش مشكلة، تقدري تشتغليها بنفس الطريقة دي، تقدري تشتغليها بالطريقة التانية، ان انت طبعا تبدأي في كل سطر في رقم واحد وبعد كده اتنين وكده تلاتة وبعد كده اربعة وهكذا. اوكي، هنكمل بقى السطر بتاعي دوت، ان انا اول غرزة عندي احنا كده خلاص خفينا الخيط اللي هو ايه القصير. رقم اربعة ببدأ بقى بحسب الارتفاع اللي تحت، انا مش بقول اربعة من دماغي، بحسب الارتفاع اللي تحت، الارتفاع اللي تحت اول ارتفاع عندي في السطر رقم اربعة. اذا واحد اتنين تلاتة ايه اربعة، بس اشوف الغرزة بتاعتي واحد اتنين تلاتة اربعة، مظبوط كده. هدخل في رقم اربعة واشتغل الغرزة بتاعتي اللي بعدها رقم تلاتة، واحد اتنين تلاتة اهي، اللي بعدها رقم اتنين وبعد كده رقم واحد، وبكمل بقى الراوند بتاعي بنفس الطريقة، هكمل وارجع لكم. انا كده في نهاية الراوند بتاعي خلاص خلصت الارتفاع رقم اربعة والارتفاع رقم تلاتة واتنين، وكده في رقم واحد اهي هتلاقيها في اخر غرزة موجودة عندي في الراوند. هرتفع بقى سلسلة، هلف الشغل بتاعي الناحية التانية، هشغل فوق كل غرزة غرزة حشو زيها بالشكل دوت، وهرتفع السطر دوت وثلاث سطور كمان فوقيه، بحيث يكون عندي العدد بعد السطر دوت بعد سطر الارتفاعات بشتغل 4 سطور. هشتغل 4 سطور وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين انا خلاص في نهاية الراوند بتاعي. هبدأ بقى ايه في اخر غرزة اضيف لون جديد زي ما احنا شايفين. كل ما بترتفعي كل ما الغرزة بتاعتك بتكون شكلها حلو جدا وجميل زي ما احنا شايفين. بدخل في الغرزة الأخيرة ألف الخيط وأخرج، في آخر حلقتين بسحب اللون الجديد. ألف الشغل بتاعي الناحية التانية. بصوا بقى السطر دوت ارتفاعاتي جاية ازاي، بمشي زي ما اتفقنا حسب الارتفاعات. أول غرزة في الارتفاعات اللي تحت فين؟ في السطر رقم واحد، إذا هشتغل فوق في السطر رقم واحد. طبعا المفروض ان انا ارتفع سلسلة، ارتفاع السطر بتاعي، وهدخل في اول غرزة وهشغل غرزة حشو عادية جدا. طيب ارتفاع اللي تحت فين؟ رقم اتنين. طالما خلاص انا خلاص ده رقم واحد فرقم اتنين يبقى واحد اتنين، اشتغل غرزتي تلاتة، واحد اتنين تلاتة، اربعة، واحد اتنين تلاتة، واحد اتنين تلاتة اربعة. هرجع تاني وناخد بالنا طبعا الغرزة اللي بشتغل فيها مش هشتغل فيها تاني. دي كده اللي فوق رقم اربعة، دي كده رقم واحد. ارجع واحد فوق في اول سطر، اتنين، واحد اتنين، رقم تلاتة، واحد اتنين تلاتة، رقم اربعة، واحد اتنين تلاتة اربعة. ارجع رقم واحد في حرف الفي عادي اهي، سطر رقم واحد، اتنين، واحد اتنين تلاتة، واحد اتنين تلاتة، اربعة، واحد اتنين تلاتة اربعة. وهكذا بقى الراوند بتاعي كله زي ما احنا شايفين بيكون بنفس الطريقة. بداية كل مجموعة بتبدأيها بتشوفي السطر بتاعك الاتجاه بتاعك اول واحدة فين. الاتجاه ده طبعا بتكون اول واحدة، شايفين الاتجاه العكسي، اول واحدة بتكون في السطر رقم اربعة، وبعد كده تلاتة اتنين واحد. لكن لما بقلب في الاتجاه دوت عندي واحد اتنين تلاتة اربعة. اوكي يا جماعة، دي كانت فكرتي النهاردة. بكمل بقى بنفس الطريقة ان انا بكمل السطر بتاعي بغرزة الارتفاعات زي ما احنا شايفين.
وبعد كده برتفع 4 سطور مستقلين بغرزة الحشو، وفي السطر رقم 5 بضيف اللون الجديد وبشتغل بنفس الطريقة، سواء على الاتجاه ده عرفنا هنشتغل ازاي وعلى الاتجاه الاخر نشتغل ازاي. دي كانت فكرتي النهاردة، مش هقول وصفتي لان هي مش وصفة، الوصفة دي في الاكل دايما. دي كانت فكرتي النهاردة، اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي.